وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. خليكم معايا، فيديو جديد وغادي نشارك معكم commande جديدة من Shein. وكنقول لكم بمناسبة Black Friday البنات، راه دايرين بزاف ديال التخفيضات، يعني اللي بغات تاخذ هكا حويجات، اللي مسافرة يعني في هاد راس العام، راكم عارفين يعني بزاف كيبغيو يهبطوا المغرب او كيبغيو يسافروا عند الحباب بمناسبة يعني هاد الفترة هذه يعني كتكون عطله. يعني الا بغيتي تقداو، يعني تقداو في هذا ال momento ديال Black Friday. المهم البنات، كنعاود نفكركم بال code promo، غادي نخلي لكم هنا على الشاشه. بالنسبة لل code promo البنات، راه ما بقاش، يعني هذاك اللي كنت كنشارك معكم في الاول ديال كوسينه ديال الجزائري، هذاك ما بقاش. دابا ولاو كيعطيونا كل مرة واحد جديد. وحاجه اخرى غير للتوضيح، بما شي بنات كيسولوني كيقول لي راه كنلقاو code promo déjà كاين في Shein. هذاك ال code promo البنات اللي déjà كيكون Shein، اللي كيعطيو لكم على حسب التقضيه، يعني على حسب الكمية اللي نتوما كتاخذوا، هذاك راه يعني كيتنقص لكم على الكمية كامله. يعني مثلا تقديتو 50 اورو ديال السلعة ولا 100 اورو ديال السلعه، كيحيدوا لكم 15% على ديك الكمية كلها. اما ال code promo اللي كنشارك معكم انا هنايا دائما على الشاشة او كنخلي لكم في صندوق الوصف، هذاك البنات 15% كتنقص على البياسه، اما هذا كتنقص لكم على المجموعة كلها اللي كتلقاو في Shein. المهم غير للتوضيح، اما اللي كنشارك معكم، كنعاود نوضح، كتنقص لكم على البياسه. يعني مثلا خديتي خمسة البياسات، يعني كل بياسه كيحيدوا لكم منها 15%. المهم هادشي غير للتوضيح وصافي، بما شي بنات كيدوزو عندي الانستغرام كيسولوني. ودابا خليكم معايا، غادي نشارك معكم كل حاجة شنو جاني هاد المره، وغنخلي لكم حتى الفيديو هنايا ملبوس على الشاشه. المهم هانتوما معايا. حاجة البنات، غنشارك معكم هاد الكسوة هادي اللي خديت. بالنسبة لهذه البنات، ال taille ديالها حدها حد ال XL، وكتبغي يعني شي taille تكون يعني مقاده، كتجي شي شوية لاصقه. المهم التحتاني ديالو كيجي شوية لاصق هكا على اللحم، وفيها الفوقاني ديالو، ها نتوما. المهم انا خديت taille كبر من ال taille اللي كنلبس غير باش تجيني هي هذيك. ها نتوما، هذا هو التحتاني ديالها، الثوب ديالها خيط كما كتشوفوا، الثوب واعر هذا. المهم هذا ما يحبب ما حتى حاجة هذا الثوب هذا. وكيجي فوق منها بحال هكا، هذا مفتوح. المهم ها نتوما، غنحطها لكم هنا في الفيديو باش تبان لكم اللبوسه وتبان لكم مزيان. ها نتوما البنات، المهم كتجي هادي واعرة في اللبسه، وراه فيها الوان اخرى. يعني انا خديت غير خديت هاد ال panna هذا، ماشي بيض البنات، راه panna، فيها الكحال mi sembra وفيها حتى ال marrone. صراحة كتجي يعني انيقه في اللبسه ديالها، تقدروا تلبسوها هكا تحت من المونطوات دوك الطوال، كتجي واعرة مع les bottes. غادي نشارك معكم حتى les bottes دابا اللي خديت ليها، اللي كتجي زوينة الصراحه. هاد les bottes هما خارجين بزاف، دارجين بزاف على الموضة هاد العام. المهم غنحط لكم هنايا هاد l'habito هذا باش يبان لكم مزيان. وخديت ليها البنات هاد les bottes هذا اللي حتى هما دارجين بزاف على الموضه. ها نتوما، هادو كتقدروا تلبسوهم مع شما بغيتو. المهم انا لبست مع هاد les bottes هادو، جات كتجي واعرة في اللبسه. ومن طبيعة الحال البنات، كما قلت لكم، راه فيه كاينين حتى الوان اخرين. انا خديت هاد الباج بما ما عنديش les bottes في هاد اللون هذا. بالنسبة les bottes البنات، انا خديت ال 40، يعني normalmente كنلبس ال 39، خديت ال 40 وجاني هو هذاك حساب. المهم بقاو تراقبوا لتحت في les commentaires والتعاليق ديال الناس باش كتشوفوا هكا، يعني كتشوفوا ديك البياسه واش كتلبس يعني مزيان او كتلبس يعني شوية ناقصه في ال taille ديالها، باش هكا يعني ما كتزباليوش. المهم انا خديت ال 40، جاني هو هذاك حساب. ندوزو دابا لحاجة واحدة اخرى. المهم هنا البنات، خديت هاد كيفاش كيسميوهم، هاد les maillettes بحال هكا col montant، هادو عندهم ال col. المهم راه مقلوب هاد التريكو. خديت هادو البنات، كيجيو كيتباعوا بحال هكا، كيتباعوا al sette، sinon تقدروا تاخذوا حتى واحد. هادو كيجيو واعرين في اللبسه البنات، هكا من تحت المونطوات، بحال هكا، يعني ما بغيتيش تلبسي شي حاجة اللي هي ثقيلة بزاف تحت ال manteau، بغيتي غير شي حاجة خفيفه، كيجيو زوينين هكايا. غير هاد التريكو بحال هكا مع السروال صافي، كتزيدي عليك ال manteau كتخرجي. خديت هاد ال sette بما فيه اللوان الابيض وال gris والكحل. انا هادو كنستغلهم بزاف هكا في البرد، حتى هما ديال الخيط، راه كنت خديتهم حتى العام اللي فات الا كنتو باقيين عاقلين. المهم هادو البنات صراحة زوينين، هادو خديت فيهم L، tanto راه إلاستيك البنات، كيجيو هادو مزيرين، elasticizzati. ما عرفتش واش فيهم حتى ال XL ولا لا. المهم انا خديت فيهم L. وصافي، هادشي اللي كاين البنات. المهم غنخليهم لكم، غادي نحط لكم واحد الفيديو هنايا حتى كيفاش يعني ممكن معاش تلبسوه، يعني تحت هكا، تحت جيليات، تحت كسيوات الا ما كانوش عندهم les maniches. تقدروا تستغلوهم بزاف ديال الحوايج، مع بحال هكا مع les gonnes، وديري غير شي جاكه هكا خفيفة من الفوق، يعني مع بزاف ديال الحوايج. المهم غنخلي لكم هنا واحد الفيديو. ندوزو دابا لحاجة واحدة اخرى. هنا البنات خديت هادو اللي هما دارجين بزاف على الموضة مؤخرا، راه كنشاركت معكم واحد وحده اخر مره. بالنسبة لهاد الكساوه البنات ديال او ensemble ديال الخيط، راه كاينين اشكال وانواع في Shein، غير قلبوا. يعني الا ما عجبوكمش بالضبط هاد الموديلات اللي انا شاركت معكم، راه كاينين بزاف ديال الموديلات. المهم انا هذا البنات خديت هاد الموديل الاخر. هانتوما، صراحة كيجي زوين في اللبسه، تقدروا تلبسوه حتى في الدار هكا بشكل يومي بحال هكا، باش تجيبوا وليداتكم تقضيو غراضكم، كيجيو يعني مريحين في اللبسه ديالهم. عنده هذا بحال هكا les maniches شوية عراض، ومن طبيعة الحال راه فيهم الالوان. كيجي بحال هكا التريكو ديالو. المهم الطول راه ما طويلش بزاف ولكن يعني مستور. المهم غنحط لكم الفيديو باش يبان لكم. ها نتوما، الصطوفه ديالو شوية غليظه، ماشي داك الخيط الرقيق، ولكن كيجي زوين في اللبسه ديالو. حتى هو البنات راه الاستيك. هذا خديت فيه، بما كتسولوني بزاف على les tailles، شنو خديتي شنو خديتي، نعاود نتاكد البنات، mais semble راه XL هذا. non، هذا L. خديت فيه L حيت واقيلا هذا ما لقيتش فيه ال XL، كوين اللي اضطريت خديت L، ولكن جاني هو هذاك. المهم هانتوما غيبان لكم في اللبسه. ومن طبيعة الحال السروال ديالو كيجي بحال هكا عريض، هانتوما كيجي بحال هكا عريض. المهم البنات كيجيو هادو كيجيو مريحين في اللبسه، يعني وليت كنلبسهم بزاف، كيعجبوني في اللبسه، كتبقاي هكا commode وكيجيو زوينين في اللبسه. كتقدري تلبسيهم مع سبرديله، مع les bottes، مع ما بغيتيهم كتلبسيهم. المهم كيجيو فنين في اللبسه. المهم كما قلت لكم البنات راه فيه حتى هو اللوان. ندوزو دابا اخر حاجه. المهم البنات هذا قلت لكم ال L، مع كتخليو لي بزاف تعاليق شنو خديتي فيه، واش ال L واش ال XL، شحال كتلبسي، شحال بك ديال الطول. المهم هذا عاوتاني ensemble اخر البنات اللي كيجي واعر. هذا كيجي انيق في اللبسه، molto elegante، كيجي زوين في اللبسه ديالو. هذا الخيط ديالو رقيق، ها نتوما هذا الخيط فرق على هذا اللي وريتكم دابا في الخضر. هذا بحال هاد الكسوة هذه البيج في الخيط ديالو. المهم هذا البنات كيجي tre pezzi، كيجي فيه maglione بحال هكا، حتى هو ما طويلش بزاف ولكن المهم مستور. ما عرفتش واش كيتحل من هنا، رانا ما حليتوش. كيتحل البنات، يعني ماشي غير ديري ليهم bottone finto، كيتحل مفتوح. الا بغيتي تخليوه حتى مفتوح تقدروا تخليوه مفتوح. عنده هنايا هاد اللي فيه هادو غير finto البنات، غير هاد les tasche finto بحال هكا. هذا البنات كما قلت لكم فيه tre pezzi، فيه هاد ال canottiera كتجي هكا من التحت هكا بهذا الشكل. ها نتوما هنا ما كيتحلش، هنا دايرينو ليه غير finto، يعني غير finti bottoni. هادو بحال بالنسبة اللي ما كديرش الحجاب، كاين اللي كيبغي يلبس غير بحال هكا. المهم هادو كيجي هكا من التحت، وفيها من طبيعة الحال السروال. هانتوما عريض حتى هو، وغادي نخلي لكم هنا ملبوسه باش تبان لكم مزيان. المهم البنات ال tessuto soie ديال هادي وهاد الكسوة عجبني بزاف. انا كيعجبني هاد، راه déjà قلتها لكم في فيديوهات اخرين، كيعجبني هاد الخيط اللي كيكون رقيق وما كيتحببش. مازال هاد الخضرة تقدر تحبب. المهم لحد الان باقا يعني مزيانه، déjà لبستها وكلشي، يعني ما تحباش ما والو. ها نتوما، ولكن شوية الثوب ديالها الصوفه ديالها غليظه، يعني اللي بحالي ما كتبغيش ديك الصوفه غليظة بزاف. المهم هذه راه صوفتها غليظة البنات، واخا يعني كتجي زوينة في اللبسه وكلشي، ولكن انا هاد الصوفه غليظة بحال كتخنقني شويه، ما عرفتش واش حتى نتوما ولا لا. صافي البنات. المهم هذا كما قلت لكم خيط رقيق. صراحة البنات عندهم ensemble ات واعرين، غير دخلوا، يعني راه عندهم يعني اشكال وحدين اخرين من غير هادو، غير دخلوا، يعني كل مرة فيما ناخذ هكا شي حاجة غنبقى نشاركها معكم. واخر حاجة البنات خديت هاد les bottes هادو، ها نتوما كيجيو فنين في اللبسه. هادو ما عندهمش كاع l'apertura حيت عندهم هاد les élastiques من هنايا، يعني ما كيتحلوا ما والو، كيجيو مريحين في اللبسه ديالهم. المهم راه غادي تشوفوني لابساهم. مع هاد التريكو هذا درت لكم به بعض ال outfit ات هكا، غير باش تشوفوا تاخذوا فكرة يعني معاش ممكن تلبسوا هاد التريكوات هادو، وكيجي زوين البنات. في هذا المهم حمقني، نقدر ناخذ حتى في الكحل. كيعجبوني هاد les bottes اللي كيكونوا هكا قصار، كتقدري تلبسيهم معاش ما بغيتي، مع كساوي، صايات، مع sportivo، classique. المهم كيجيو واعرين في اللبسه هادو. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم شاركت معكم كل شيء. كنعاود نفكركم، ما تنساوش appliquer ال code promo باش تنقص عليكم 15% على كل pièce. واللي بغات هكا يعني تقدى، مسافرة ولا بلا مسافره، يعني بغات تقدى راسها، يعني في هذا ال moment ديال Black Friday راهم دايرين بزاف ديال التخفيضات، يعني اسرعوا يا البنات. اللي بغات تاخذ في هذا من حدا كاينين les scontri. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم خليت لكم الراحة كيف العاده، ومع السلامه.